Coucou, سلام سلام, j'espère que vous allez bien. ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير يا ربي، وان شاء الله تكونوا كل وانتم تتفرجوا في الفيديو هذا فرحانين ولاباس بيكم، ويعني وكل البيبان تاع الفرج وكل مفتوحة في وجهكم، امين يا ربي. اليوم حبيت نشارك معاكم فيديو بسيط. هنا طيبت البنات عجة تهبل تهبل بنينه خلاه على الاخر، قصيت فوقها كسرت فوقها العظام. اذا انتم intéressés نحط لكم الوصفة في فيديو الاخر. après البنات قلتوا على ما نهبطش انا نحوس، هنا هبطنا حوسنا للبحر. كنا صافي كنا في البوني وهبطنا هنا للبحر، قلت ولا نروحوا نحوسوا ندوروا نبدلوا الجو. كيما كنتوا تشوفوا لبست ال sac تاعي هذا اللي شريته جديد، نفس اللبسه اللي لبستها نعت لكم في الفيديو السابق. بقينا ندوروا، شوفوا هنا لقينا البونبونات يبيعوا على شط البحر كيما قاعدين تشوفوا البنات، و en même temps يعني جو يهبل هنا. Le 1er novembre الناس مازالت تعوم في البحر، imaginez انتم الناس مازالت تعوم في البحر. حبيت نشارك معكم هكا تشوفوا شوية المناظر هنا. الناس اللي ما تعرفش عنابه، ماشي نهضر على بنات عنابه ولا ولاد عمي يعني اللي ساكنين في عنابه، نهضر على الناس ما jamais جاوا العنابه. حبيت نعطيلكم هكا تشوفوا، نشارك معكم التفاصيل، نشارك معكم حوايج يهبلوا. وتانا شفت واحد ال commentaire تاع واحدة قبل قالت لي حليمة كي تروحي لبلاصه صوري لنا البلايص اللي تروحي لهم بالاسم، شغل قولي لنا عليهم بالاسم، parce que انا ساعات نصور وننسى نقول الاسامي، وهم يحبوا يحوسوا يحبوا يدوروا في عنابه وانا ما نقول لهمش الاسامي تاعهم. et ben اليوم هذه البنات للناس اللي ما تعرفهاش، هذه طريق جديدة اللي ما بين شابي وسانكلو، تعودي رايحة لشابي، هذه بالحجار جاية قاعدة تهبل فيها، تقعدي à l'aise بحداك البحر، ناس تصيد ناس تدور، يعني كل واحد وكيف ما كيما يقولوا كيف ما يدور فيها. المهم البنات جاني un commentaire اقسم بالله يقتل يهبل خلاص من عند واحدة، نحب نقول لها merci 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 beaucoup حبيبتي، وان شاء الله يا ربي ان شاء الله كيما يقولوا يفتح لك ربي بيبان الخير في وجهك، كيما فرحتيني في ال commentaire هذا. والبنات اذا انتم حابين تكونوا معايا في les commentaires، يعني تحبوا تكونوا هنا كما هذا ال commentaire اللي نعدته دركا، تحبوا تخرجوا في الفيديوهات السابقين، ما تنسوش انكم تفعلوا جرس وتشتركوا في القناة وتكتبوا لي commentaire مليح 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 باه نحطه في الفيديوهات السابقة. Donc البنات هنا يتباع البوراك العنابي في هذه البلاصة، un restaurant هكا في ولا البحر في الطريق الجديد اللي قلت لكم عليه، يبيع البوراك العنابي، يبيع الماكلة ومقابلو امامته مقابل البحر وفي شلال من الفوق. وهنا دخلنا على شابي كما اللي نشوفوا هذاك l'hôtel militaire، وقعدت نشوف انا في نصبات كش ما نلقى هكا des bracelets ملاح. شوفوا كيف ما يهبلوا les bracelets personnalisés، فيهم الحروف فيهم الاسامي، ناس تخدم على روحها يعني. و après شريت هذا القسطل، انا نموت ونعشق في القسطل، نحب ونموت نموت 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 عليه القسطل. انا كي رحت لشابي ورجعت لسانكلو لقيتو يتباع في سانكلو هذا. Donc هنا البنات رحنا لاناستا فود، هذا اول خطره نوكل عنده، déjà حل جديد ما عندوش ياسر من حل. هذا البنات لقاوه بحدا البحر، تدخلوا في واحد دخشيشه وين ريس وين جوكا اللي مالفه نوكل عندهم. انا قاعدة نزمي لكم في البلايص باه ما تقولوش ما قلتلناش. شوفوا كيف نضيف في سخف يعني ال service تاعو الله يبارك ما شاء الله. احنا commandينا des hamburgers كما قاعدين تشوفوا، همبرجر. Commandينا في زوز double viande يعني big burger. كيما قاعدين تشوفوا البنات ها هو المنيو باه تاخذوا فكرة عليه، باه كيما يقولوا تشوفوا الاسعار، تشوفوا يعني في كل شيء. كيما قاعدين تشوفوا big cheese، انا ها هو كان اللي طلبته تاع 45,000، فيه double cheese و double viande. كيما قاعدين تشوفوا من الجهة هادية les pizzas، ها هو شوفوا كيف ما بنين خلاه الله يبارك، يعني طعمته تسخف. تشوفوا كيف ما فيه double. Après البنات بعد ما كملنا زدنا دورنا شوية في الليل وبعديك روحنا للدار. كيما تشوفوا غاشي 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 كبير خلاص في الليل، يعني ناس تحوس. العبد il faut pas يقعد غير في الدار، il faut pas يقعد غير في الروتين تاع الدار، لازمت له يدور، لازمت له يحوس، لازمت له يبدل الجو، parce que الانسان يبقى في نفس البلاصة يمرض vraiment يمرض. المهم حبوباتي وحبيباتي نخليكم هنا، وصلنا لنهاية la vidéo ده. ما تنساوش انكم تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد، وما تنساوش تبارطاجيو الفيديو لصحاباتكم ولا العباد اللي تعرفوهم باه يعرفوا اكثر. تفاصيل على عنابه ويعرفوا اكثر تفاصيل على البلايص اللي فيها، وتانا البنات نستفادوا كل مع بعضنا. ما تنساوش انكم ترتكوا على like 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 البنات، j'aime، والى اللقاء، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر.